السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الدراري في فيديو جديد. في هذا الفيديو غنهضروا على الCPA. الCPA هو واحد المجال اللي تقدر تبدا بلا راس مال، وتقدر تحقق فيه ارباح اللي محترمه جدا. المهم الدراري غنحاول نشرح لكم شنو هما العروض ديال الCPA. العروض ديال الCPA كيستهدفوا ثلاثة ديال الاجهزة تقريبا: ال desktop اللي هو ال PC، وهذا ديال الايفون وال iOS، الايباد والايفون، وتليفونات ديال الاندرويد. كيكونوا بزاف ديال العروض الدراري، مثلا كيكونوا عروض ديال خاصك تجيب ناس يتسجلوا في شي موقع، خاصك تجيب ناس يتيليشارجيو شي application، تجيب الناس يشريو شي حاجة. المهم كاين بزاف ديال العروض، غنحاول نشرحهم لكم الدراري. هما هادو: كاين ال mobile install. نحاول نشرح لكم mobile install. هو مثلا كيكون شي واحد مصايب شي application ولا شي لعبه، وكيبغي الناس اللي تروج ليه لديك ال application ديالو. يعني انت كتاخد ديك ال application كدير لها اشهار في يوتيوب، في جوجل، في تيك توك، وعلى كل شخص مثلا تيليشارجي غتاخد انت واحد العمولة ديالك. بحال هاد ال application هادي تاخد عليها 1.30، هادي غتاخد عليها 6.66 دولار. وهاد l'application مثلا نحاولوا نشوفوا هادي، يعني دوك الناس اللي غادي تجيب خاصهم يكونوا من هاد الدولة، مثلا هاد الدولة ديال استراليا. على كل شخص جبتيه من الدولة ديال استراليا installa هاد l'application اللي هي VPN، وخاص يكون عنده اندرويد ماشي ايفون. يعني داير لك هنا المتطلبات اللي غادي يكونوا عند ال client ديالك، داك الشخص اللي غادي تجيبو installer هادشي. مثلا على كل install غتاخد 6.66. هذا هو الرابط اللي غادي تاخد نتا وغتروج ليه. هذا الرابط غتاخدو غتمشي ديرو في شي مقال ولا شي فيديو ودير ليه شي اعلان ولا، المهم دوك الطرق ديال الترويج راه كاينين بزاف في يوتيوب، خاصك نتا تقلب عليهم وتبحث. والمهم انا هذا الفيديو غيكون غير فيه غير الاساسيات، من بعد نقدر ندير لكم فيديوهات اخرين على كيفاش تروج للعروض. هذا هو الرابط ديالك، نتا غتاخدو غتشيريه غادي تبارطاجيه مع الناس ديال استراليا. كاين طرق، غتقلب في يوتيوب كيفاش تبارطاجي داكشي، كيفاش تروج ليه. تقدر تخدم الا عندك شي راس مال تقدر دير اعلانات وداكشي. المهم حاولت نشرح لكم، راه داكشي واضح، سمحوا لي راه ما كنعرفش نشرح، وهذا الفيديو راه دايرو غير عفوي، يعني راه ما كاتب لا سكريبت لا حتى شي حاجة. كاين العروض ديال ال pin submit. غنحاولوا الدراري نشوفوا بعدا الدول، كاين الدول، جميع الدول كاين هنايا، غير حاولوا الدراري يبعدوا على المغرب والجزائر ومصر وداكشي، حيت راه ما فيهمش فلوس. مثلا انا نوريكم، شوفوا Marocos، شوفوا المغرب الدراري ما فيش ال pin، ما فيش ال mobile install. نشوفوا كاع ال catégorie، ها نتوما الدراري اللي قلت لكم 0.08، شي 8 دريال، شوف دير بها 8 دريال. اللهم شوفوا الدراري بحال السعودية فيها فلوس، فيها العروض اللي فيهم فلوس. كاين قطر، كاين الكويت، كاين الامارات. نشوفوا الامارات، هاي الامارات. الامارات فيها عروض، نديرو هاد payout باش يطلع لينا من الاغلى للارخص. هاد ال pin submit الدراري اللي بغيت نشرح لكم. ال pin submit هو مثلا كيجي كيتسجل بالرقم الهاتف ديالو. هاد العرض موجه للايفون، للاندرويد، ها هو ديال الايفون، يعني بحال بحال. نكليكيو على هاد كتكليكي على هاد الاخر، كتكليكي على العرض كيعطيوك ال information، المعلومات ديالو، ادخل رقم الهاتف محمول داكشي. المهم نشوفو الدراري العرض كيفاش كيبان. العرض غيطلع للناس بحال هكا، غتدخل رقم هاتفك، غيدخلو هنايا، غيدير اشتراك، غيوصلو message، غيدخل داك ال message اللي وصلو هنا وصافي. هادشي اللي كاين. غتاخد 3 دولار، ولكن خاصك تجيب الناس اللي من هاد الدولة. يعني الا جبتي، الا اصلا صيفطتي شي دولة شي شخص في شي دولة اخرى، مثلا الا دخلتي للرابط ديالك من المغرب ما غاديش يطلع لك، حيت خاصك. partager مع الناس ديال الدولة هادي. هادشي اللي كاين، نحاول نشرح لكم الايميل وال zip submit. الايميل وال zip submit هو كتجيب ناس يتسجلوا في شي موقع، وداك الموقع خاصو يتسجل بالايميل ديالو وبمعلومات ديالو. بحال هاد العرض هذا غيسولك واش انت راجل ولا مراة، وكيبقاو يسولوا دوك اسئلة اللي فهمتي لا علاقه. في الاخر كيقول لك دخل الجيميل ديالك. بحال هذا قال لك انت تزاديتي after 2003، يعني فهمتي صافي. كيسولوك شي اسئلة اللي لا علاقه، في الاخر كيقول لك دخل الجيميل. وهادشي اللي كاين في هاد العرض هذا. يعني انا بحال هاد العروض بعدو منهم الدراري اللي عليهم اقل من $1 ما عندك ما دير بهم. مثلا 0.50 ممكن، اما واحد اما 0.0 شي لعيبة بلاش. هذا استطلاع رأي عليه واحد فاصل، هذا مزيان. المهم الدراري راه حاولت نشرح لكم، راه غتكونوا فهمتوا. نحاول ما نطولش الفيديو بزاف. كاين هاد ال credit card بعدو من الدراري حتى هي، حيت اغلبية كيكونوا spam وداكشي. هنا الدول تقدروا تارجيتيو الامريكا ولا فهمتي، حيت كاين بزاف ديال الدول اللي يستهدفوهم كيكون فيهم فلوس مزيان طالعين. بحال هادي $3 mobile install، غتجيب ناس من امريكا يانستاليو هاد l'application، عندك $3 خيرة مزيانة. $4 بحال هذا، معرفت شنو هو هذا VPN. عندك شي عرض بغيتي تقلب عليه، مثلا نقلبو على تيك توك ما كاينش. شي دولة اخرى بغيتي تقلب عليها تقلب عليه هنا. كاين هاد الموقع حتى هو مزيان، كاين هاد الموقع مخير، déjà كنت خدام فيهم شحال هادي، ولكن انا حبست CPA شي 5 سنين دابا. تقلب هنا على الدولة، هنا كاين تاني داكشي كامل. هاد click to message هذا تا هو كاين بزاف الدراري ديال العروض. الدراري واحد النصيحة قبل ما تبداو CPA، حاولوا تقلبوا على، حاولوا تفهموا دوك المصطلحات، بحال شنو هو smart link، بحال شنو هو ال content locker، بحال شنو هو ال conversion. وهادشي اللي كاين الدراري في هاد الفيديو. المهم like و subscribe وداكشي كامل، حيت راه تعاوني بزاف نطلع هاد القناة. وفيديوهات جايين ان شاء الله راه غيكون داكشي منظم سكريبت، وغنحاول نهضر بداكشي بسكريبت غير ماشي بعشوائية. وهادشي اللي كاين الدراري وان شاء الله.